الافريقي، مباراة اليوم 3 points و classé premier. صحيح، l'essentiel حققناه، معناها 3 points ورجعنا في المرتبة الاولى. بالطبيعة الحمد لله، ربي وفقنا، رغم معناها ناقصين معناها برشا جوارات معناها عندهم قيمتهم في l'équipe، معناها باش تعرفوهم الناس الكل. الحمد لله ربي اللي هبطوا الولاد الكل معناها قدموا الاضافه، صغار ولا كبار، وكي استحقينا معناها de l'expérience لقيناها معناها عند زهير وعند القربي وعند اليعقوبي، معناها سواء في ال défense، سواء في ال milieu ولا في l'attaque. الحمد لله ربي وفقنا، ان شاء الله نكملوا على المنوال هذا وان شاء الله نكملوا هكا ان شاء الله. ربي معك.